باش نفهمو مزيان la différence entre eager and lazy غادي نستعملو la méthode index اللي كاين عندنا في le controller post controller مسؤول على الافيشاج ديال la liste ديال لي بوست. دونك على بركة الله نمشيو لو كونترولور ديالنا اللي هو البوست كونترولر لا ميثود ديال اندكس اللي تنريكوبيري فيها كاع لي بوست وتنافيكتيهم اون فاريابل بوست ومن بعد اون لا باس à la vue post.index. Alors باش نفهمو لا ديفيرونس غير خصنا نشوفو لا روكيت SQL exécutée. Alors باش نشوفو لا روكيت SQL exécutée تيمكن لينا نستعملو واحد الفاصة سميتها database دو بوان. Alors connection flèche وغادي نactiver le log ديال query. Alors باش نactiver c'est très simple, il suffit d'exécuter la méthode suivante enable query log entre parenthèses. Et après d'abord غادي نحاول récupérer la liste ديال les posts ونافيكتيهم une variable posts هكذا باش نشوفوا اش تيوقع في لو موديل. لو موديل نورمالمون utilisé post de point o point virgule. Alors باش نشوف la requête exécutée غادي ندير dump and die ونباسي ليها database de point get query log entre parenthèses point virgule enregistré. Alors هنا درت l'activation ديال le log query exécuter une fonction all اللي هي l'équivalence ديال une requête SQL حنا غنشوفوها دابا وهنايا غادي نافيشي le log ديال كاع لي requêtes SQL exécutées. متفقين؟ alors هاد الفاصاد هادي باش نستعملها خاصني ندير ليها اليوز خاصني نامبورتيها من eliminate support facades database. دونك هي حتى الا ما كانش عندكم الانتليسنس يمكن لكم تاجوتوها مانيوالمون من eliminate support facades database انغوجيستريو ويلا دابا نشوفوا لو ريزولتا في النافيغاتور. شوفوا لا روكيت اكزيكوتي هي select all from posts. Donc ملي تنutiliser حنايا لو موديل avec la méthode all c'est l'équivalence ديال select all from posts. en arrière راه تيexécuter هاد لا روكيت SQL. متفقين؟ مزيان. دابا نوريكم لو مود lazy باش يبان لكم مزيان غادي نحاول نصاوب for each لانه غادي نريكوبيري chaque post وكل post نريكوبيري لي comments ديالو. alors غادي ندير هنايا posts as post ووسط هاد لا بوكل غادي ندير une autre boucle for each باش نريكوبيري لي comments de chaque post. donc عندي لا variable post يمكن لي نستعمل لا relation comments اللي كنا ديكلارينا او نيفو ديال لو موديل post وهنايا chaque fois غادي نريكوبيري un commentaire من comments باش afficher le contenu de chaque objet. C'est un objet qui fait plusieurs attributs, nous l'ID, le content, la date de création, la date de modification, etc. Donc c'est un objet وبالتالي باش afficher غادي ندير ليه واحد لا فونكسيون كاينه في PHP اللي هي var dump وليني في لارافيل سميتها redump ونباسي ليها l'objet comments. فوالا يلا اجيو دابا شوفوا معايا من بعد ما غادي تيكزيكوتا هاد لو بوت كود غيعطينا لو لوغ هنايا فيا لا ميثود كيت كويري لوغ. اجي نشوفوا لو لوغ ديال لي ديفيرونت روكيت اس كيو ال اكزيكوتي. يلا نمشيو ندير واحد الريفريش شوفوا لو ريزولتا ولتحت افيشا ليا لي روكيت اكزيكوتي. شوف معايا هنا اول روكيت هي select all from posts ديال اش هاد لا روكيت. هاد لا روكيت هي هادي ديال هاد لا لين. من بعد تنبغي نريكوبيري pour chaque post تنبغي نريكوبيري لي كومونتير ديالو. alors شوفوا معايا شنو تيدير باش يقدر يريكوبيري كاع لي كومونتير ديال لو بوست الثاني ديال الاول وبويسكو عندنا 10 ديال لي بوست كل واحد فيها يعني كل بوست من تيبوكلي على كل بوست تيحاول يريكوبيري لي كومونتير ديالو وبالتالي تي اكزيكوتي اون روكيت اس كيو ال باش يقدر يريكوبيري لي كومونتير ديال لو بوست سيليكسيوني. Donc هيا select all from comments where comments id post id equal ال id ديال لو بوست اللي حنايا تنبوكليو عليه. اوكي دونك كل مره تيبوكلي على
les comments ديال un post exécuter une requête SQL. مثلا إلا كانوا عندك 100,000 بوست بغيتي تافيشيهم، هنا غادي exécuter 100,000 requêtes باش يريكوبيري لي كومونتير ديال داك لو بوست. كل بوست غا اكزيكوتي اون روكيت باش يريكوبيري لي كوموند ديالو. هذا تيتسمى لو مود ليزي. كاين لو مود ايجر. لو مود ايجر شنو هو؟ لو مود ايجر هو انني غنريكوبيري هاد لو بوست و او ميم طون نريكوبيري معاه لي كوموند ديالو، يعني روكيت او لا دو روكيت او ماكسيموم. دونك باش نستعملو لو مود ايجر غادي نقول ليه ريكوبيري لي بوست افيك ويد avec comments. وهذه اللي دايره انايا في الويد هي لو نون دو لا ميثود ديكلاري او سان دو موديل بوست اللي تتلعب الدور ديال لا غولاسيون. الوغ دابا شوفوا معايا عطينا لو ميم ريزولتا مي سي با لي ميم روكيت اكزيكوتي. كانوا عندي 11 روكيت اكزيكوتي، دابا غيوليو غير جوج ديال لي روكيت اكزيكوتي. الوغ سي كوا لو بروبليم هنا؟ نرجعو نشوفو شنو لو بروبليم. الوغ هنا ما خصنيش ندير اور، خصني ندير get pour exécuter la requête. Encore une fois, on va refresh, on chauffe d'abord le résultat. Voilà, donc on m'a affiché effectivement les comments ou les exécuter de requête. La requête là où la récupérer bien les posts ou la requête tani la récupérer bien les comments اللي عندهم علاقة بهاد les posts sélectionnés. Donc هنا واش نستعمل لو مود ليزي او نستعمل لو مود ايجر؟ تيبقى القرار عند لو ديفلوبور. هنا فين تتبان ليكسبيرتيز ديال الديفلوبور. بارفوا الديفلوبور توجور تي اتيليزي غير ليزي حيت ما عارفش بان راه كاين ايجر او لا ما عارفش لا ديفيرونس ما بيناتهم بجوج. هنا الا كانت عندي الداتا في لا باز دو دوني ولا في لا تاب اللي غنتعامل معاها ما كاينش اون غروند كونتيتي، alors في هاد لو كا خدم بالليزي. باغ كونت الا كانت غتكون عندك اون غروند كونتيتي من الاحسن انك تستعمل الايجر. ولكن اون توكا تيبقى لو دروا، تيبقى لو شوا عند لو ديفلوبور لانه هو اللي غادي يدير بنش ماركين. بنش ماركين ستادير غادي اكزيكوتي لا روكيت بالليزي ونشوف شحال ديال الوقت ديالها، ون اكزيكوتي الوقت اكزيكوتيها بالايجر ونشوف شحال الوقت خدات. مثلا هنا راه تعطيني تايم بالميلي سكون، تيقول لي باش اكزيكوتا هاد سيليكت اول فروم بوست خدا 15 ميلي سكون، وباش اكزيكوتا لا روكيت الثانيه خدا غير 5.31 ميلي سكون. دونك هكذا تدير بنش ماركين. اكزيكوتي عطيني بالايجر، جمع لا سوم ديال التايم او التايمر ديال شاك روكيت اكزيكوتي، وديك الساعه غتاخذ القرار ديالك. اوكي غنحاول انني نوريكم شي حوايج ديال ليكسبيرتيز باش تكون ديفيرون على لي زوتر ديفلوبور. كان معكم محمد ابراهيم، السلام عليكم.